مرحبا بالجميع. المشكلة التي يعاني منها آلاف البشر حول العالم السعال المصحوب بالبلغم، والجميع يبحث عن طرق التخفيف من الكحة والبلغم، وما هو أفضل علاج لتلك الكحة المزعجة والبلغم. ودعونا نعرف أن التدخل في بداية حدوث المشكلة أمر مهم، إذ أن هذه العلاجات الطبيعية المنزلية تخفف من أعراض نزلات البرد والالتهابات المختلفة في جسم الإنسان، ولكن أثرها يكون رائعاً عند التدخل في البداية. على سبيل المثال، عندما تتدخل من أجل السيطرة على السعال والتخلص من البلغم وهو في مراحله الأولى، فهذا أفضل مليون مرة من التدخل عندما يصل لون البلغم إلى اللون البني أو الرمادي. ويجب أن تكون ضمن حصيلتنا الثقافية والمعرفية الطبية أن البلغم مخاط ينتج عن الجهاز التنفسي، ويحدث هذا عادة في منطقة الرئتين، وينتج جسمك حوالي لتر واحد من البلغم كل يوم. عندما يكون لديك عدوى يمكن أن يكون أكثر من لتر واحد. في البداية عزيزي المشاهد، تلاحظ أن البلغم يحمل لونا أبيضا شفافا، وهذا يعني أنك أصبت ببعض أنواع الحساسية الموسمية، والتدخل في هذه المرحلة أمر ضروري جدا من أجل السيطرة وعدم تطور الأمر بشكل سلبي. فعند الإهمال قد يتطور البلغم إلى اللون الأصفر الغامق، وهذا يعني حدوث عدوى خفيفة. وإذا أهملت فهذا يتطور إلى اللون الأخضر، وهذا يعني عدوى شديدة. وإذا أهملت فقد يتطور إلى لون البلغم الأسود، وهذا يعني عدوى فطرية. وإذا أهملت فقد يتحول إلى اللون البني الغامق، وهذا يشير إلى وجود مرض في الرئة. وإذا كنت تعاني من البلغم الرمادي فهذا بسبب التدخين. وعند الإهمال الشديد فقد تصل إلى اللون الأحمر، أي النزيف وجفاف الجهاز التنفسي، وربما تصل بنفسك إلى وجود أمراض خطيرة في منطقة الرئة. التدخل في البداية أمر مهم عزيزي المشاهد من أجل التخلص من تلك المشكلة. ومن أهم المواد الطبيعية التي سنسلط الضوء عليها في هذا الفيديو الجديد من معرفة وأكثر هو إضافة هذا العملاق إلى نظامك الغذائي بشكل فوري ومن البداية عندما تلحظ وجود بلغم لونه شفاف أو أبيض. استخدام الكركم. ودعونا نبدأ بهذه الوصفة التي تعتمد على تناول هذا الكوب الرائع ضمن النظام الغذائي على الأقل مرة واحدة في اليوم. ونتحدث هنا عن مشروب الكركم مضاف إليه أعواد القرفة، ويفضل نقع هذه الأعواد لمدة نصف ساعة في كوب الكركم، إذ يمتلك هذا المشروب خصائص مطهرة تساعد في علاج البلغم وتقليل كميته المتراكمة عن طريق قتل البكتيريا المسببة له. كما أن الكركم بمواده الفعالة يساهم في تقوية الجهاز المناعي. ويكفي أن تعرف أن الكركم يعتبر مضاد قوي للالتهابات، فقد ثبت أن من الفوائد الصحية للكركم أنه يحتوي على مجموعة كبيرة من المواد المضادة للأكسدة والمواد المضادة للفيروسات وللجراثيم وللفطريات، بالإضافة لاحتوائه على المواد المضادة للالتهابات. فكيف إذا تم جمع هذا العملاق مع أعواد القرفة؟ ولهذا ينصح به كمشروب رئيسي عند إصابة بالتهابات الصدر ووجود السعال وتراكم البلغم في منطقة الصدر، فهو عامل مطهر ومضاد للجراثيم الطبيعية. وباعتباره مادة مضادة للبكتيريا والفيروسات فهذا يجعله فعالا في مقاومة السعال الناتج عن نزلات البرد والإنفلونزا، ويساعد على تحفيز جهاز المناعة في الجسم، كما يعمل على إزالة السموم من الجسم بشكل رائع وتنظيف الكبد، إلى جانب دوره الرائع في السيطرة على مستوى الكوليسترول في الدم.
هناك بعض العلاجات التي يمكن أن تساعد في ترقيق البلغم والتخلص منه، وأفضل علاجات البلغم هي الحرص على تناول الزنك ضمن نظامنا الغذائي. وأفضل مصادر الزنك هو تناول شوربة المحار المضاف إليها القرع العسلي، ويمكن أيضا تناول المكمل الغذائي باستشارة طبيب تغذية علاجية. إذا شعرت أنك لا تستطيع السيطرة على المشكلة، فينبغي عليك أن تفحص معدلات فيتامين د في جسمك، وإذا كان منخفضا فهو واحد من أهم المسارات التي تسيطر فيها على ضعف المناعة واستمرار التهاب الصدر والبلغم والسعال. يمكنك أيضا إلى جانب تناول مشروب الكركم أن تتناول بذور الحلبة، يمكن غليها وشربها. وإذا ما أردنا أن نذهب لنصيحة استشاري التغذية العلاجية الدكتور مازن السقة في التخلص من البلغم في بدايته، فينصح بتناول مشروب اليانسون الذي يقول أنه يتمتع بخصائص فريدة تعمل على ترقيق البلغم والتخلص منه بشكل فوري. ولا تنسى عزيزي المشاهد أن العديد من الدراسات العلمية أكدت فوائد الكركم مع الماء وفوائد الكركم مع الحليب، خاصة إذا كان حليب غنمي، كما أن الكركم مفيد للرجال والنساء على حد سواء، ويمكن تعزيز قيمه الغذائية بإضافة بعض الهبات الربانية وخاصة العسل. فتناول الكركم مع العسل له دور رائع في تقوية الجهاز المناعي ومحاربة تلك الالتهابات أيا كانت. نتمنى أن نالت هذه المعلومات إعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء، وهذه تحياتي محدثكم أحمد وفريق عمل معرفة وأكثر. كيف يمكننا درء غائلة الأمراض قبل وقوعها؟ أم كيف يمكننا التخلص من براثن الأمراض بعد التردي في جحيمها؟ إذا نحن لم نتبع القواعد الصحيحة السديدة، وإذا نحن لم نطبق النظم الغذائية الرشيدة. لهذا نحن بينكم، نحن معرفة وأكثر. درهم وقاية خير من قنطار علاج. تلك هي الحكمة القديمة، وتلك هي الرسالة الصحيحة التي يجب أن يضطلع الطب بأعبائها، تجنباً لانحطاط قوى الجسم وانهيارها، وتفادياً لتعرض الجسم لشتى أنواع العلل والأمراض. فالوقاية إذن يجب أن تكون أساس الطب ونقطة ارتكازه. نحن معرفة وأكثر.